نسيبتي العزيزة. نسيبتي العزيزة من يوم ما دقت على بابي قبلت وضاع منها ثوابي، قولوا لي شلامي يا صحابي. نسيبتي العزيزة، نسيبتي العزيزة، نسيبتي العزيزة، ما تعرفوش يا هلا. نسيبتي العزيزة، عزيزة جابني الوحش والمحبة، لا هو طمع ولا المادة. يا هلا. يمي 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 يا بالله بالله خوف الابراج وبلا حكاية حتى ولا قلبي بالجرح ويبرا. نسيبتي العزيزة، يا حيوتة يا حيوتة وين يفوت جد حشونة يحبوه يا حبيبي الخلطاني كأنه عم الفرعون يحب يا جدي من الدار. يا هلا. سيبتي العزيزة يوم ما طلتها الطلة، عملت لي عملة ورا عاملة، ما عرفتش نامي يا هلا الله. نسيبتي العزيزة، سيبتي العزيزة، وما هيش تربع. نسيبتي العزيزة. علي هيا نحسونا نروحو نروحو. ايه يا حسرة يا حسرة، مش لعبت انا واصحابي وش ركضت الدنيا. يا فطيمة يا فطيمة، ايش بيك يا عزوز؟ سامحني لاختي، قل لي عندكش اخبار صاحبي حمده ولد الرقيق؟ هاي عيش راسك، ضربته لواجك اللي بالخط الاحمر في طريق جابس. الله اكبر. والنوري ولد العارم؟ حتى هو يعيش راسك، ضربته كرهبه هو شق الطريق قدام بلديه. الله اكبر. ما تقوليش الشادلي ولد الرقيق دم فيه كاميون وشق الكياس ماشي للولاية؟ لا لا يا عزوز، لا لا. اي الحمد لله واحد قعد حي. هيك ضربوا ترينو في عيد الصغير. يا اصحابي الكل كلاهم الحديد، باللازمه كان نجم لما نروح لتونس على سقيه. يا ربي تستر وسلم بالسلامة. بسم الله. بسم الله. عايش اسمع، عايش بنت اختي وحيده وحيده، وقت اللي نوصلوا راهو، وما تجيبش من ثنيك البلدية. تهنى خالي باش نتعدى من قصاص السكة طريق جابس ونجري في 160 برك. ايه ماني ناقص، لكن ما نوكل روحي انا حتى نوكل الجالية الليبية الامم المتحدة. يا ربي حني يعدي الدنيا على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. شو عادك الهي وكل شكل وكل منظر. اطفل اختك كمليش التنظيف الفوق. قريب. وش بيك طفل؟ تودي وراك؟ نسرح في وجهي ممنوع. سرح في وجهك، سرح مسرح. اول نهار تنسرح عليك ناب شطر مسرح عليك مسنانك تعرف ربي. وش قاعد تطمطم الحلزون؟ لا لا شيء سي فهم. خويا بابوشه يا ناس بيه يحفظك خويا. سي الفهم يا اخي وين تريحتوك بتاعك؟ وخويا حزول مشيت البارد وغادي في بالي ناخذ باي في التريكس، يا اخي جاني جماعة البارد قال لي قشع من هنا انت تهدهد من الدولة. والله ما حقهمش. كراهم خلوه تركتوك وحزوك انت فاهم. يا بابوشه يا نسك من التكتك بتاعك. شوف له حاجة مش نبعث له واحدة ال بي جي. بسم الله من عصرتهم. انت يا سي نظفتي دار الناس. السي لا صحة لا كثر خيرك، الله مطولك يا روح. الراحة نعايل فيها مخي، خلينا نحكوا في امور مستقبلنا خير. مستقبلنا؟ لا تهني بنيت عمي، خوك سيد دبر خدمة وضمن مستقبله تبارك الله، عينوه سفير ليبيا في تونس. الا ولا كان اللي عند ربي مش بعيد راه. هذا ليك العاهد، كان ما نبداش انا وخويا الفاهم ندزو في الفلوس بالركبه، هو رجل افعال قد الدنيا ولا رجلة افعال قد الدنيا، ما بقاش انا على جيبة الهادي المكاس. وغل عجيبة المكاس من هذا؟ لا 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 مشوا على الجاية خميسة بنت الهادي المكاس. هلا اعطينا الفاهم. اخي ما يوش اسمه. يا ولدي نحلينا ال portable تلاقي في الخدمة يهديك ربي. بربي عارف شو تحبني نعمل؟ هاك تشوف القهوة فارغة والكليونات كعبتين وكعبه، مانيش عارف علاش. ماكش عارف علاش؟ كيما صبحت على الفاهم اليوم يا ولدي، دوب ما حليت القهوة لقيتو في وجهي. ايه حتى انت منظر، رحمك الرحمن ولطف بك ربي كما طاحش عليك السقف جملة. يا خويا مل الناس ياك المخلوق، بالله لاني فاهم كيفاش حاملو عندك. بسيف عليه يا المنظر، بسيف عليه، واش نبني له كاين صحته؟ يا ودي بالله لا اله الا هو، اللي حزوا ليه التركتوك بتاعه وقعد حذايا الا بعد زوز غناجي وكاس حمام. شو شكون جا شو؟ المنجي المنجي يعطيك بدله ان شاء الله. اسمع يا صاحبي الجماعة جاوا. لا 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 ما تخافش، مازالوا ما جوش. ثبت يا صاحبي. يا ودي ماني قلت لك مازالوا ما جوش. وكنت الله يدبدب رايك، الله يدبدب رايك المنجي، تو هذيك عملت عملها. انت بالله طني حزون. اسمع اسمع يا صاحبي، ماني صاحبك انا، من بعد ما انا قطعت بنيله صار. المنجي واش تنقول لك واش تنخلي؟ كان كخي من الجماعة دخلوا بعضهم خلاص عازجيهم يقبلوا العزاء. أيوة. وكان كخي بن خالد يا حبيبي خالي صار له، خالي صار له. يا ودي كنا نخرج الحاجة فهمناها بكم خلاص. وعلي سمعتي الكلام ما بكش. لا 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 مش بكش ايش كنتوا برا؟ وم كنت حسب ما اعتقدنا من برا هاوينو وم كنت في داخليته مش مريقل. يا صاحبي حزن فطيمه ايش قالت فطيمه؟ لا لا حتى خالتي فاطمة حسب ما اعتقدناه من برا هويني وفي داخليتها مش مريقله. يا حبيبي ستر والله. مش يختار من الجماعة لاباس عليه ما يديهم شيء. انت واش دنيت؟ ما تقولش كتبت عليه صداق. كتبت عليه صداق؟ اللي ياخذك حلزون كي تستخيب انت الحكاية سهلة هكاك الشق ودقوه. مش معزوم. اسمع صباح الزون، بلعب بكره الصغاري ما تقولهمش انا بلا ماشي بلا ماشي تحب باهي. سي المنجي نجيب لك حكاية تشربها؟ تبان اخترني انت، تبان مشيت مع روحك انا نجيب لك حاجة تشربها من خير ما تشوف فيها متخبيه. يا مرحبا بكم يا مرحبا بكم. فات عليك من الحي. يعيشك يا فهم، خلي عليك هاني وصلت، عاون امي وخلي عزوزي فرحك. هات عليك هات. عايش ولدي عايش. اي مرحبا بكم في حوشكم. وبيك وبيك. مرحبا بك خالتي فاطمة. يعيشك يا جبل ويعيش. يا 100,000 مرحبا، يا 100,000 سهلة، الحتة نورت بوجودكم. يعيش بنتي يعيش بنتي. نلبسك واش زرتي كيك قاعد. الله يبارك الله يبارك. خالي عزوز، وشنو امورك؟ وقيلا ليكس دي ليكس. شنو هو الليكس؟ ليكس وسكت الطريق كامل وكل كاميون يعوضنا ولا كهرباء نقول هاو باش يدخلوا فينا. لا يا خويا كيف الله الشر. لا تربحك يا خميسه. لطف عليك لطف عليك يا خالي عزوز، هتعرف كيفاش؟ هطلع لفوق رتح في خير ربي، اضرب لها تقيلة ليكس تو تثور من دلاها. شنو هي هذه ثور من دلاها؟ انا توا يلزمني قهوة نعدل بها ال mercure نتاعي ومن بعد ربي يعمل لي. يا خالي عزوز ايش من قهوة تو خالي عزوز؟ ماشي باهيه قهوة، ماشي باهيه، خليكش ترقد، خلي بعد القايله. ولا تعرف كيفاش؟ خش حدايا انا وكويسة تو ندنوا ليك قهوة فانتازيه. يا ولدي باش تفهم، انا تو يلزمني قهوة express bien serrée. يا حبيبي وجهي خالي جيت في شبابك. ومناوي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني لما دي لمة رجال، ونحاجم على السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحله واللي مية مية والنوبه الجمال. والله يعطيني الصحة اني ما غلطتش فيها. الله يعينك خميسه وخيتي. اهلا الفهم، وينك لاباس؟ تعرف خميسه وخيتي من اللي جيت نحن ما قعدناش ما حكيناش، ما قلتلكش السهر واش حكيت. والله مبلحك الفهم وخي، من اللي جينا ونحن نحكم لا حكينا لا شيء ولا فرحت بيك. هاي قول لي وشي لقيت حاجة ملوحه في الثنية؟ لا قدر صوفه ملوحه في الثنية؟ انا غلط كيلا ما كنبوش ابدا بالعربي انا هكا نسكر في دار سي حسين. هاي ونسمع فيها ورايا سلام، نتلفت نلقاها دار سوف اللهم صل على النبي قمر ليلة 14. نهار مغالق قمر في النهار توا ذي تجي الفهم خاي انت هو اللي مخكم باش. لا انت هي المخ كنبوش، ما انا مشيت للصفاق سجل الهوا ما والمكش، جيتي بهمتي خلاص. فهمتي خلاص؟ ايه ما في السعدة دي يا خويا، لم كنت ما يسالش مادام جت من عندك انت. هاسمع الفهم خاي، عندي ليك اخبار ينقب المخ، مش ينقب المخ يطرجقوا خلاص. لاقي نقول لك هكا خالي المنجي هرب بمرت خالي محسن. نهار مغلل المنجي. هاي ريتك الخويثر وش يطلع منه. راح نقول لك يا سيدي، نحن قاعدين لا بينا لا علينا، صباحية حد مشو حد نهارتها فريال الناس ما يخدموش. جت العشوة وبعد المغرب ونحن نرجو في دار العروس. قول لي هاي سيدي نحن كاكا جو الناس الكل، جو حتى اصحاب خالي محسن لابسين كساتين بالذي لا اله الا هو، تقول خارجين من فيلم العرسان الثلاث، وقعدوا يشربوا في الشرب وانا مقابلتهم وندعي الرب ما يموت منهم حد. قول لي ما جاتش العروس، جا خوها هكاك اللي يتضبن ويستكبن اموره مشي هي. يقول لي هي ماني قلتي هو تقول اخي تصرف فيها تقول برك. ها يا سيدي واش باش نقول لك، الدنيا هاجت وماجت، اللي كان قاعد وقف واللي كان واقف قاعد، كان كنت قاعدة قعدت قاعدة على روحتي كما تعرف. ها انا قلت قول لي ها نحنا كاكا ودخل سي عبد العزيز. قولي قدم ووخر وقال الله اكبر. الله اكبر، وين اللي مات؟ لا لا ولدي ما مات حد، هكا خالي منجي هز الموتور نتاع خالي محسن وردف المرا وراه وقال حد فلس. ومن اللي يسوق بيهم؟ وين عرفنا شكون يسوق؟ اجل المنجي ما يعرفش يسوق راه. الرحت انت الفهم خاي، قعد كنا وياك ما نعرفوش نسوقوا، الناس الكل تعرف تسوق غاد. سي بيبيشة وزن الريش، تعرف تسوق انت؟ ها؟ سوق؟ هي نعرف نسوق، ولا مرة من وكا انا وقيله باش نولي نسوق فيك من زوز بالكرفاش على مدى بيا. هلا هلا لا بيبيش، راس الغنم نحن حتى اللي نتسوقنا. اسمع نقول لك نحن رانا بشر وقبل كل شيء مواطنين، عندنا حقوق وواجبات. تقول لك ولاك نجيبوا لك حقوق الانسان بدو لهنا قدامك لهنا، والهيئة المستقلة على الدفاع عن الهيئة، وهبطنا 3 عمليات استيلاقيه، يجوا الكل يكرفتوك وقتها عاد تكلم وقول خرجوا لي كلامي من نساقه، ماشي من نساقه تنقول لك علاه. الفهم وش رايك عجبتك؟ مش خير كي درنينا العشاء كسرة؟ هاي يا فطيمة، فطيمة حياة. نعم خالي، شبيك لاباس؟ لا لا لاباس الحمد لله لاباس. شبيك يا عزوز؟ لاباس؟ لاباس، عندي لكم ضيف. ايا ادخل بابا ادخل، ما تحشمش ادخل. منجي اهلا بالهراب. منجي. نعم يمي. بيتك وهاني لحقتك. لا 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 اقعد اقعد اقعد. فطيمة اختي، فطيمة اختي، شنو هي الاساليب هذه؟ شنو الاساليب القمعية هذه؟ راهي بلاد عملت ثورة راه. عاش تاكل هذيا شد بيتك. منجي. نعم خالي. السالة هاني خمت عليك. شبيكم؟ الدبوزة تبدلت اما الماء هو هو. هاي لالا تفضلي، البسوا قطعة بالصحة. تفضل. كثر ما عليك يا لالا. يعيشك سي بابوشة، اسمع راهو كان جا كبير عليه، نرجعه هو في الحقيقة يلبس 38. هاي مالا لا واش، رجعوه. كنت ننصحك بنيت عمي ونصيحة من الدين. بالنسبة للدراويل الصغار، اشري ليهم أوفى شوي وزيديهم فراشة خير. دراويل الصغار؟ كيتي سامحيني بنيت عمي، صاروا لك انت؟ لا لا مش لي انا لبست 39 للمسيو. انا نغلي المسيو اي لا لا كما جاش نبدلوه. كيتي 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 عندنا ليه كان خير وعد بدل سبدري بدل المسيو. اهلا بالصديق وقت الضيق الانيق. يا سي حامد، واش بخير لاباس؟ الحمد لله في خير ونعمه. قل لي جاش يا عزوز؟ وانت خي ليش تنشد عليه سي عزوز؟ حاجتك بيه؟ وانت علاش تنشد عليا وعليه؟ مش كنت لهيت بهالسنشق هذايا اللي لابسه خير لك؟ بيناتنا امور كبيرة، حاجة اكبر من مخك. اكبر من مخي، اي نستاهل. ما انا جا سي عزوز يا سيدي. جا. يا حامد يا كزدغلي، لو كان يصح اللي في مخك الا ما تقفز من الحبيب الى سابع سماء. واول حاجة نعملها نبدل الخيوط بتاع السبادري. وقيل البلاد الكل ضربها السبادري. اهلا سي محمد. وين قصد ربي؟ واش هو قصد ربي؟ هاني طالعه الفوق نسلم على الجماعة. ولا يا اخي تشبع جاي من الحج؟ ما كنت حداها من البارح، وتو برك كنت واقف في الباب تذكري. اسمع نقول لك يا بابيشه، راك دخلت لي في اموري الشخصية، ونا بالقانون عندي الحق نطلع. يا مغلب بالقانون؟ ما لا بالقانون تاعي لا، ما عندكش الحق تطلع الفوق، وخش اللي احنا نرحب بيك. يا نهار مغلق يا بابيشه، نا مرتك مولات بيتك تعطر عليا؟ مرتي؟ اي بمارة ال combinaison المسند بتاع البارح. هاي واش الداخل؟ خليني مسلم. هاي الله مبارك. عجل نا بنتصل، هاني باش نخش الداخل، وعجل ثاني نا بنتصل. انتظرونا بعد الفاصل. كيد كيد واش ترى قرونا هنا؟ خالك مريض، بصدق الرب يلقى مراد تكمل معاه النهارين اللي مازالوا في حياته، تهرب له بيها. يا طيبة ورحمة بويا العزيز الغالي خطيني هنا. اسكت ساكت اسكت. في فمك تكلم. يا فطيمة يا فطيمة يا فطيمة يهديك، هذا تو اسلوب ديمقراطي، هذا اسلوب ديمقراطي تخلي طفل يتكلم يعبر على مقصوده ويدافع على روحه. ولا غير يعطيك الصحة tonton. يا اخي وش بيكي tata؟ راكي قلتيها بفمك. خالي محسن واش فيه هو؟ مازالوا نهارين ويقصد ربي. شوف ال beau gosse نتاعنا يقدر يهرب ب10 ولا حب. وش بيك حياة؟ يا اخي علاش نسكت؟ اللي يقول الحق ماشي مليح، قال لك قول الحق ولو كان مرا يا سيدي. جبنا حق يا حاج لوا. يا اخي هو ملقاه من نساء الدنيا الكل كان خطيبة خاله ويهرب بها. ايه شوفوا يا جماعة، شوف انا حسب تجربتي في الميدان نتاعو، انا رائع. غريب رحمة بوك العزيز الغالي خليني نتكلم. يا اخي علاش كان انتم تحبوا تروحوا حتى انا نحب انا مش عملت، انا مش عملت. لا يا منجي شيء ما عملت. يا امي برحمة بوك لا تقص عليا، خليني نتكلم علاش. خرق العادة، وبدا يتقرع. تكلم يا بابا تكلم. تعرف يا خالي عمري كامل عايش في قفص محصور مقهور، نتكلم وحدي، نرقد وحدي، نغني وحدي. يا خالي انا ما عنديش الحق نغني كيف زيوزيوه، ما عنديش الحق نجيب زيوزيوه كيف الرجال الكل. إيه هاك طلعت راجل وسيد الرجال. يا فطيمة يا فطيمة تخلي الطفل يتكلم. تكلم بابا تكلم، اعتبرني دكتور بن حسانة قدامك. أنا غالب، حبيتني وحبيتها، وبليس أنا راقد جاني شيطاني دار بيها. خليها مش علاش ما تعرفش بيها أنت وتقطع. قلت لها أول مرة يلزمني نسمع كلام شيطاني، عمري كيف نسمع في كلام ملايكتي. قلت خليني نشوف ما وين يصب بابا. هاك تبعت شيطانك، وين اداك؟ اي يا جماعة اكاهو ça suffit، انتهى الموضوع. اما انت شيطانك ما حطك في غرار. واسمع يا جماعة، من هنا فصاعدا المنجي هذايا تحت مسؤوليتي أنا، وانت المرافعة نتاعك عجبتني وقررت باش نقف معاك. اما عندي سؤال يبدر الذهني ومحيرني. الموبيلات نتاع خالك محسن اللي بلاش assurance ويني؟ أه؟ الو oui سي عزوز. يا خويا حللت اهلا ولا زلت سهلا. يعيش ان شاء الله ما قلقتكش. شكرا ما وصيتني على لقيت لك حكاية من الباكو. فيها شنو فيها؟ انا هاني في القهوة. هاي بحث المنظر. نستناك. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم اتفضل. لازم تستدعيني على قهوة سي حامد. ونستدعيك على قهوة بلا مناسبة ان شاء الله خير. مناسبة انها فارس فرنك الربي لا. اخرج من حياتي. جمعية امل انا. اسمعني، عندي مقابله مهمة مع سي عزوز، فلذا غير الطاولة نتاعك حالا. عندك مقابله؟ برا راك تخسر ان شاء الله. شو المنظر؟ ماشي لا ياسك براسنا كي بربي نخلصك. الكريدي ممنوع يا سيد. ولاش ممنوع؟ انا مواطن شريف وعندي الحق في الكريدي. إيه من ناحية مواطن، اما شريف هات ما يثبت، هات. ما يثبت، الناس كلها هات ما يثبت. كيف واحد نهار يجيك يقول لك هات ما يثبت اللي انت حي. الله يمنعك. وينك درسوه وينك؟ ايه لا لا انا في القهوة نشرب سكوبريس بفلوس. إيه؟ لا وخيتي ولا لا بالعكس انت ما تقلقنيش. هاي سير المنظر. شد عندك هذا 10,000 خلص سكوبريس باقي لك انت. احكي احكي ولا عادي ولا ايش قال لي؟ سامحني. اهلا بالاسطوره الحية. تفضل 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 تفضل. شو احوال الطقس؟ الطقس مشمس والرؤية من 6 إلى 7 أميال، وإن شاء الله ربي باش ينعمنا بالغيث النافع. إن شاء الله إن شاء الله. أيوه. لقيت لك وحيد من دولة شقيقة من ليبيا. مليان ما يعرفش ترفخ له وين. ويحب ما يحب شيء. تعرفش كيفاش؟ هاي نمشيو للبيرو خير، هاي قوم. سي منظر زويس قهوة يعيشك. الله يبارك سي عزوز. حاضر. سي منظر زيد وحيدة كيك وقارورة مياه ذات لتر ونص. آية توا يزينا من اللعب عايش ولدي، توا وقت النوم. أي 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 هات نهزوها هذيك معانا ولدي، نهزوها. هيا هيا هيا. اه d'accord d'accord. Oui. لا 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 نعرف نعرف. وعلاش ما كملتش le boulot نتاعك؟ نقصد علاش ما كملتش الشغل نتاعك؟ هيا d'accord مالا à toute. هيا بعد قليل نتقابل في الفندق، هل فهمت؟ الى اللقاء. اوه شحال صامت. هو شكون مالا باش يكون؟ صامت. اش صمتو يا وخيتي؟ مادام عنده الفلوس يولي حليلته وضامر بالسيف. يا اختي يا اختي تقول بارزة راهي واقفة قدامي، اعطيها نعرس وخلاص. ايه بارزة امك تحب لك الخير. في قيق على روحك، بالكشي مازلت صغيرة ما غلقتش 20. يا بنتي عامين اخرين يزفر عليك الترينو، حكمتي ال virage كما تقولوا انتوما. هلا لا. وش رايك يا حنونتي؟ عجبك سي قحطان هذا؟ يا اختي تزوجي به انت. ها؟ انا خذيت راجل حلاوات الدنيا، واحنا في صبرنا مطعم الحلاوة ما نزيدوا بعده شيء. هيا باهي اسمع دوك نروح نشوفه ومن بعد نخليها على ربي. ايا ميلا لف روحك اختي، قوم اعمل بانو وهبط لنجوى الحجامة تقد لك شعرك باش كي تدخل عليه توقف له مخه. وتعاو نعطيك كرهبتي لله باش ما تمشيش في تاكسي. اما 80 ما تفوتهمش، نعرفكم تزيري يا اختي في السوقات شو مخر ما قدكمش. هاي لف روحك. حياة على بالك واش قال لي؟ ان شاء الله خير. اش قال لك؟ قال لي نستناك في l'hôtel في la réception. لابس قمجه صفراء. صفراء؟ واش يهمنا فيها احنا صفراء ولا حمراء ولا حتى خضراء، المهم اللي لابسها يا لله. Bon سي حامد افهمني وركز معايا مليح. ها؟ مركز معاك يا سي عزوز، مركز معاك. Bien. مادام قلت لي السيد هذايا مثري ويحب يستثمر. شو مثري؟ هذا عنده هلبة فلوس كما يقولوا هما. باهي، مادام عنده برشا فلوس ويحب يستثمر في الحلال surtout. ها؟ باهي، نشوفوا نقفوا معاه ونعاونوه ونشوفوا واش يستحق الكل. ها؟ تو نكلم maître التبيني وننظم لهم جلسه بيناتهم، جلسه تعارف. لا متر لا سنتيمتر، الراجل انا ضامنه طيب زبدة، انت قول لي شنو نعمل وقتها. ترقد. شنو ترقد توا يا سي عزوز؟ مازال ما طاحش الليل. ترقد حتى تجيك التعليمات. نرقد تجيني التعليمات. Oui. صدقني يا سي عزوز حاسس روحي كاني نخدم في المخابرات. باهي يا سي رأفت الهجان، ما لازم تشوف معاه السيد هذايا وفهم لي مليح فلوسه. يقول لي دولار. كان دولار وانا درهم، كلفك على الفلوس انا، كلفك على المصدر نتاع فلوسه. يا ندرا حلال ولا حرام؟ بالكش الراجل يتاجر في السلاح ولا في الغبرة، وين نعرف عليه انا؟ حاشا وكلا، يتاجر في اللوح السيد. لوحة. وليبيا منين جاها اللوح؟ يا اخي عندها غابه استوائيه. من اللحوم يطيح بيه كم تفه اخوه. يا سي عزوز يستورد في اللوح من برا ويبيع فيه في ليبيا. Bien bien، باهي. اسمع نبه عليك، ها مشيش لسانك يدور هكا ولا هكا في الحومه. نقص ولا انا لساني من اليوم مش نعملوا لوح. المفيد انت عاد رجل اموري في النسبة. نسبة النجاح؟ لا، نسبة الوفيات عند الولادة. يا يمي يا طيبة برحمة فوق يمي تعالى يا ربي يا ربي يمي خليني نفهمك. ما عندك ما تفهمني، افهم قدامي. يا طيبة طيبة يا حياة. نعم. حاجة خرجت من بيت البانو. اي يمي عندها قديش ملي خرجت مشات تجبد في شعرها عندك بها جيت. يمي يا ربي يا ربي يا ربي. منجي بربي يا منجي كيفاش عملت البارح بعد ما هربت انت وليلى؟ ما بقطعني عيوتي كي مش تشوف فاطمة ما تغش عليها انت. تيسي يا ولدي normal، ماك تعرفها امي، تو بعد ترجع تحكي معاك عادي. احكي لي احكي لي. نحكي لك هاي. لا احنا طلعنا فوق الموبيلات مشينا 200 متر وهي حلفت مني ما عادش تحب تزيد خطوة. هي مالي سي خالك محسن سمعنا في l'essence بالغدره. ما تقوليش خليتها ملوحه غادي ومشيت. مانيش حنا نعملونا خلينا غادي قبلنا التاكسي ومشينا. منجي. نعم يمي. وين هزك التاكسي؟ يمي هزنا لمحطة ال train ويا. وعليك يا منجي ما تقوليش داتك معاها لتونس وبتعدى في دارها. يا حبيني عليك يا طيب. ورحمة بويا راجل الغالي معنا اخوها يا اخي تستغيب لينا الطفلة. وعليك يا خوي نحرم، يا خسارة تربيتي فيك يا منجي، يا خسارة حليبي فيك يا منجي، حليبي حرام عليك يا منجي. المرة تصير عايزة تقول لي حليبي حرام عليك. يا خسارة تربيتي فيك يا اخي رحمتني في البسية يا بيه. تعرف ورحمة بويا حياتي حليل ربي تو نمشي للعطار نجيب لها ستيكة بتاعت الحليب الكامل الدسم خليني بس ترتاح. يا هلا بالبطل نتاعنا، يا مرحبا بعمار القصبي. بربي يزيه يا حجيله، منجي اليوم حالته متعبة خلاص. مش بيه. اسمع ما تقوليش داوست تاني مع تاتا. لا لا ما داوستش انا وتاتا، داوست انا وكمال دبوز ça va. هز الليكس يا مواطن، سلعه بريمه مش قديمة، عز وما يديكش رخصه. المسكنة دخلت الغابة وصلت عنابه والنحله طايره وقت الغروب وصلت الغروب. ارقص علي انت واختك هنا. كي يا ودي وش بيك؟ وخي هكا حس روحي شيخ نبت الريش الطاير فوق السحاب. فوق السحاب بابا. طب عارف حاجة بيك عندي ما نقول لك. شد شوفونا ننظف المطار هاني هابط والنحله طايره طايره طايره. سامحني سي عزوز الاناقة. هاي سيدي الى اللقاء. الى اللقاء في الامان. بابوشا سي حامد الله يعافيك. قل لي بابوشا. باسبورك حاضر؟ باسبوري؟ اي يا سي عزوز، نعد ما عندي ياك الباسبور الاحمر، حتى كي نعقب في المطارات يعرضوا لي باك الجوقه تاع العسكر. وباسبور المدام حاضر؟ مدام؟ انا مدام سي عزوز، يا ودي هذيك عندها مضمون ولاده بالقدا معاه. وانت خويا ليش تنشد؟ يا سيدي باش نبعثك في مهمة الخاصة لتركيا. تركيا؟ يا سي عزوز، نبي حاجة زهور نقدي خليها في تركيا، زيد معايا خميسه. يا ودي بالذي لا اله الا ولا ما هي عتبة، حتى الطيارة يمكن ما تثورش خلاص. لا مانيش نفدلك راهو، باش نبعثك بالحق في مهمة لاسطنبول. وهو كمنك تحاول زاد انت والمدام وتقضي حويجات ليكس تدبر بيهم راسك. حضر اوراقك. انا مخلي تركيا باسبور واسطنبول. اخمس بخيتي استهدي بالله ياكل منك العقل. لا قلت لك الفهم اخي ما تدخلش روحك بيناتنا، تو نفضها مع بعضنا وناخذ حقي بيدي. واش بيكم؟ اش بينا؟ يا ودي فاهم قلت لك يا ودي وش مدخلك انت؟ ها؟ جيت السب باشا تقتل القتيل وتمشي في جنازته؟ انا قتيل وانا جنازته بنتي، خش دنيتنا. ولازم الدمي انت. يا ودي صلي على النبي الفهم اخي، يا ودي يقعد استهدى بالله. لا اله الا الله محمد رسول الله. تو يعجبك الفهم خاي، ما نجي طالعه بحذا العباد هكاك باش نسلم عليهم وهو يعثر علي ويقول لي خشي لداخل، تو ذي تجي. انت هذاك علاش هذا الكل اجل ما خلتكش تحت الجماعة الفوق. وجاتك شوية الحلزونه اللي هذه في الهند تطيح على الارواح. يا ولدي الفهم خاي، واش مدخل الباكستان تو؟ مش الباكستان، الهند. اسمعوا نقول لكم، ما راني من اللي جيت وانا نرعش بكلي، وكان تحسبوا لي الدم تلقوه 12، ويمكن ياسر راني ما طيبتش لكم العشاء، برجلي ترقيشه لبلبي هذا كان خلطت على الحمص. لا ما يسالش، لا حتى كان ما طيبتيش مش مشكل. ماشي مشكلة، واش مدخلني هنا؟ تتعارك سعيدة مع سعيد، بات مباركة تصيب بالشر. ها مباركة اسكتي بركة، ها ودي، ها نفهم اسكت بركة، ها تو نبعثوا نجيبوا زوز كسكروتات كفتاجي مقلوب بالطن. ها سبي بيشا واش قلت تو؟ فيش؟ وش فيش؟ تسمع فيها الفهم خاي؟ هاي ولا اسكت بركة، هاتو نتفاهمنا وياه كان لازم حتى بالبوني. بالبوني؟ اقعدي حاشي بيك بدي. لا خينا ما نقعدش، يقعد الفهم خويا زدناه مش ياسر على الشحيش. يا مخلوق اقعدي حد ما نقول لك. لا خينا تو مدنيا وقفة احتجاجية، ما نقعد الا ما تدني لي مطالباتي الكل. وش هي يا خويتي مطالباتك الكل؟ اول هام زيادة في الشهرية، الامن والاستقرار، والاخرين تو نقول لك عليهم الفهم خويا. رابع وخامس هام تحسب لنا الصيع الزايدة، سادس هام تسب علينا في الكياس والظلام الاجتماعي وتزيد تاخذ علوش العيد. هلا ما لواشي، نحن هانا نبهناك ووقفناك، التغوف راهو مش باهي ياسر بيبيش، attention. خرجت منها زي الشعر من العجين. خويا المنجي، شبيك ماكش قد بعضك؟ لاباس ما خو بالك ثاني يرحم بوك بالك. ايش قلت لك انا؟ شبيك تنطر يا اخي؟ يا ودي اللي تقلد نقلد بالك مع روحك اللي طيح القدر. ملا الله خير يا نيلة. الو يا نيلة، لاباس؟ والله نقول لك هكاك وبرا ما يفتح ما يزيد تهزك شمع. ها؟ اسمع نايرين وفليفه تو بعد نقول لك، فهمت ولا؟ نجيب نذبح فيك يا حبيبي، عبتي ورحمة بويا العزيز الغالي اللي ما تقطعني شملة. ايه لا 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 لا، هيك خالي عزيز وقف معايا، قال لي ما يمسوا حتى حد وما يحكي مع حد. باهي bye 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 bye، طب حتى نكلمك. ايه شكون يا زيد؟ ان شاء الله خير. خالي حمدي، الو هلا خالي حمدي. ها؟ شبيه خالي محسن يبكي يا حبين يا ايوا صار جيران لقاوه جيبوا الموبيلات ما علاش هو يبكي؟ حبين يبكي على خاطر التلفزيون اللي صار مشعره شوية. اسكتي اسكتي اسكتي، ما تعرفيش تسكتي. ولا تو الا مش خارج الا بنفصلها الهضرة دي خطره واحدة. كيتي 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 عايش معاك بحس روحي تقول براسكي. ما لا نوزل ساعة. اسكتي ما تجيني نزل ساعة الاسبرانس. انا نحب نفهم تو انت ايش برجعك ليا لتونس هنا؟ لا واش ما الحق؟ واش كنت انت اللي حق لك حق بالذي لا اله الا هو فسدتك انت. لا خاي ما فسدنيش انا الفهم، انا فسدت وحدي. صحيتي يا لاله، صحيتك فسدتي وحدك، ما هو لاباس لاله مروحة علينا متحزمه. لا انا ما جيتش متحزمه، ناس جاية قارية فيك الخير يا اخي، نلقاك انت متحزم تشرب في التاي الاخضر ولا تتحزمت. ربي حني ربي حني، صار عندي الكون برد على داك. هبتي قداش نقعد نفهم فيك من خاطر، هذيك راهي عزيزه جارتنا وحاولت من حذانا، جات تتسلى، فهمتي ولا لا؟ هل فاهم؟ قول لها العزيزة. عزيزه؟ انا عزيز. كيتي كيتي كيتي، وليت ما تعرفيش خلاص؟ عزيز هذيك مشيت تصلح لها تريسيت، نسيت matériel كليت تاع بقلاوه. هي هذيك هي سيدي. ما نعرفهاش. جا ربي. باه وصحال الملوخية اللي صارت وحدك نسيتو؟ الملوخية ما ناكلهاش خلاص. جا ربي يسير فيها، ما تاكلش ملوخية خلاص. هاي سيدي اخميسه، انت راكي ما تعرفينيش خلاص حتى انا. بالذي لا اله الا هو كان نجن، اللي من باص عليه نخش بجورته الحبس. لا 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 فاهم خاي اسكت، تمشيش يبص عليك ترصت لينا هز الكفاف، شي كمونيه وشي حلوزي وشي دارني ما نجموش. هاي كمل الخطاب نتاعك سي بيبيش. انت ما تخافيش منها، ما سيد بوجلاد يفشش بالكذب. هي نفشش بالكذب الفاهم. باه. باهي ما سكروني جاي. لا عندي ليكم كلمتين تقولهم لكم. وعلاش مش ثلاثة؟ يسكت الفهم، خليه يتكلم بالك شي عنده ما يقول. يا ربي حني يا ربي حني. اسكروني جاي. هذه قصة التاي الاخضر انسوها، راهي ما عادش تاكل معايا خلاص. هي والحاجة الثانية هذه قصة جيب وكركر وغلال وفواكه جافة وغلال البحر، ثاني انسوها دربوا عليها الباش خلاص. هي عجبكم، سقفوا برويحاتكم، شدوا الحيط والرجله، مش عجبكم؟ هما فما زوز، فما اللي مش عاجبه ينتف حواجبه، والاخرى اللي مش عاجبه الباب يفوت جمل، لم كنت يظهر لي الباب يفوت جمل خير. اي يفوت زوز جمال، زوز. فهمتوني ولا لا؟ ابقى انا الراعي ونحترم ونوقر ونقول عشرة وبنا يا عم دمتي محزمه وانتم زايدين على قدام، ناني نبه ووقظ كل لسان يتحمل مسؤوليته، فهمتوا ولا لا؟ لا؟ اسمع قول كلمة لا. وهذه حكاية الاعتصامات والاحتجاجات وزيدوني في الشهرية بالذي لا اله الا هو بالذي لا اله الا هو ورحمة بي ما زلت نسمع بها الا نضربكم بالرش، فهمتوا ولا لا؟ ابي بيشا راجل ترخصي بلا ما تخافيش منه، نتحموا فيه انا وياك تنفرقوا من بعض. نتحموا فيه انا وياك، انت وقيل الفهم خي اللي يدور بيك يتوزر خلاص. وش اللي فيها اذا كان قال لها يخش لداخل؟ تي هي النادي الجندي ومندرات قال لها رجلها اخرجي برا وخرجت كلمة لا. جاي توا خميس نحب ندني شخصية الروح الدلاعي يا عوقه في السنة السوداء، خليني نخلط على راجلي خير. ابي فيش وقيل يا معلم فاهم خرجت من مولد بلا حمص. بوزينو يا ربي محلى ولدي. خالق زاهي ان شاء الله ديما زاهي، خلي زاهينا معاه. اما خير ولا الدار تبدا جينيا وكبي اللطف النفس طالع هابط تقول في المكتبة الوطنية. جينيا تحبش نعملوا مزود لله. حسونه حسونه هيا ابعث بابا بوسه لخال امك ابعث. شبيكم ولا باس؟ امي مازالت متغشة على عملة المنجي. اوه المنجي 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 et ça suffit عاد ما حكاية المنجي. شنو هال ambiance، شنو هي الجيني هذيا وجوهكم كانوا وجوه نايس. شنو ما هو on a dépassé ce problème-là. لا مش dépassé هذا عندي انا. شنو نعملوا؟ بسم الله عليك. نعملوا طاولة مستديره ونجيبوا المسؤول الاممي يتناقش فينا معاه. حلوة تي ما حر، خليه حر على روحه يتحمل مسؤوليته. ايه هوكا متحملها مسؤوليته تبارك الله، بعد اللي قال لك روح معاها للدار وبيت عندها. c'est la dernière ça. بيت معاها ما وين تحبوا يبات؟ في ساحة برشلونة؟ تي ليه امي ما باتوش وحدهم معاها اخوها. oh tiens j'ai compris. صار انت خايفة على الشرف والعفة نتاع ولدك. تهنى يا فطيمه تهنى، ولدك مازال بكر. انت ما نعرفوك تربيه الامريكان كما قالت حجينا كل شيء normal normal normal. ميلا بلاشي هو ناقص زيد حلو عويناته. تطلبهولي خل نروح فينو. وخايفته لا يضيع زاده. bon منه هكا عود عمل له GPS. حياة راني خارجه عيون بعد bye. شو؟ رد بالك على روحك. اجا لا يا طفله اجا. ايه جيبوا لي شكون يحزها. قل لي لله تحبش انت زاده تبدل حويجاتك وتكمل تخرج؟ وين على خير؟ tonton راني رايحة باش نشوف مول فاليزا. Bon اما ردوا بالكم تقابلوا في بلاصة واسعة، اكيد الشيطان ماهوش باش يكون ثالثكم. يخاف لا يكركر 60,000 متفرج معاه. لا لا tonton ما تخافش عليا. اهلا بدون جيون. يما يوميك ان شاء الله 3000 fois يا عباد الله، 3000 fois وانا نعيط لك في التليفون وما تحبيش تواجبي. ها واد الفاليزه وين راح؟ وين رايح؟ نسيت العزيزة. ما تفلتوش في السهرية أقوى دراما رمضان 2015 تشيلو 10 لدرجي على نسمة قناة العائلة. من يوم ما دقت على بابي قبلت وذاح منها سوابي، قولوا لي شلامي يا صحابي. ستي العزيزة ستي العزيزة ستي العزيزة ما تعرفوش يا هلا. العزيزة جابني الوحش والمحبة، لا هو طمع ولا المادة. يمي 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 يا بالله بالله خوف الابراج وبلا حجيله حتى الويله قلبي بالجرح ويبرا. يا حيوته يا حيوته وين يفوت شد حشونه يحبوه يا حبيبي خسراني كيف وعم البراني يحب يا جيني من دار. سيبتي العزيزة يوم ما طليتها طلة، عملت لي عملة ورا عاملة ما عرفتش نامي يا هلا الله. ستي العزيزة سيبتي العزيزة وما هيش normal. ستي العزيزة. اكشن. بات سباركة. نمشي للعطار يجيب الاستيك انا بتاع الحليب الدسم الكامل، وبعدين ولا الدسم الكامل الدسم. ما تخافيش منه. بارزة ممك. ويعطيك الصحة انت. خليه يتكلم بالك. ناضل ما حبش يتحل. حيت اجيبه هو. كان تحسبوا لي التوسيوتو تلقوها 12 ويراني راه. انا مدام سي حامد. وطبعا نكمل نكلم. ما تقوليش المنجي اختك مش على بس. ستي العزيزة.